يا ثعلوبه، مرجتيني لكن مريش ابت مرجتيني، ما بكيش، ما تبكيش، ما تبكيش، ne pleurez pas. قال خي ما اعطيني دقيقة بركة فرغ فيها قلبي وبعد تحدث. هبتي قلبك فرغيه في gobelet، ما تبكيش قدامي انا. هبتي ne pleurez pas، هبتي اسمعيني. ما استنى، لحظة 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 بركة. قدكش من ريجه، قدكش من ريجه يا صالح. باهي، وبعد شتكلم، لحظة بركة. ايه، خذي ماما. علينا لا انا ما خاطرني باش نبور علي الحب كل شافتك معايا منو مازال باش ياخذني. هبت نقول لكم راكشي هذيك، هبت يسكت، اسمعيني اسمعيني. العطار شافني معاه. هبت سكر ولا حماس هذاك، écoutez-moi هبت، écoutez-moi. تو نهار كيما aujourd'hui، نهار كيما aujourd'hui عملت interview مع جورج وسوف وبعد عملت interview مع الشوك. أه؟ عملت interview مع الشوكو؟ هبت عملت interview مع الشوكو. استنى، الشوكو بتاع التلفزيون؟ تاع التلفزيون. نسيتو. هبت نسيت وعملت معاه فوتوكوبي، حطها في فيسبوك وتقول لي انت كيفاه. وليت مفجوع، ما نرقدش في الليل، rêve quoi parce que cauchemar cauchemar cauchemar. هبت شبيك بوبوزون؟ بعد interview يقولوا لي شكون مرتك؟ شنو نقول؟ نقول لهم صالحه بنت ربيع، نقول لهم يا اخو صالحه بنت ربيع. بوبوزون بعد النايف يقولوا لي جيب مدام نمشي للاسطوره، شنو نعمل؟ جيبك انت يا صالحه. هبت انت fourchette fourchette حلي بيها دبوسة غاز وناكلوا بها. هبت راهم ناس كناس عليك. اميجاد ماكش logique، مش كنت تقولي je t'aime؟ يا بنتي كنت نقول لك يا صالحه، هذيك لغة commerciale، période انا كنت occasion، période هذه je t'aime بحسابها عندي. اي ايش معناتها؟ قولي في وجهي، معناتك كل شيء وفاء باش تقول لي يا توت. يا بنتي normal. باش تقول لي يا توت. يا بنتي نقول لك bienvenue. عليك باش تقول لي يا توت. محسوب يا بنتي، محسوب، خالي قال خالتي توت. يا بنتي normal، هاتو نعطيك التصويره تاعي ونعمل لك photographe ولا ولاد الحومه الكل. يا بنتي كاملة حطيها على فيسبوك، قول لهم راه كان راجل، قلت لهم كيفاش حومه كاملة يجوا يخطبوا فيه. يا بنتي دارك تبدا بالصف، يا بنتي بال numéro، تبي تخطبوا بال numéro. ما انا je t'aime معاك حبيب، افهم. يا بنتي نفهم، علاش تري فيا انت وانا je t'aime مع باميلا زين. باميلا، باهي، تنجم تفسر لي، t'expliques-moi مثلا، نعطيني سبب واحد مثلا، pourquoi pourquoi ميقالو؟ يا بنتي نقول لك pourquoi، نقول لك pourquoi، نقول لك parce que خاطر هي اسرتي عليا، زيد هي تعمل لي برستيج وانا قصرتها بالك في برستيج، وزيد entre nous تعاودي حد تعمل لي برشا حاجات انت ما تعمليهمش يا سعد. باهي باهي، par exemple شنو هو؟ سمي لي حاجة بركة par exemple. نعطيك حاجة من حاجات اللي تعملهم وانت ما تعمليهم. هاي. يا بنتي سي. هاي. يا صالحه ما نحبكش من زيتين بعد. ما باهي، قول لي تعرف ليش tectonique انت يا صالحه؟ فهمتيني توا يا صالحه؟ tectonique. يا بنتي tectonique.